Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعينا هذا اللي دهان دويلكم دهان دهاديركم أما لا عالم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يقول زي مايكروفون ميديا أين مايكروفون ميديا حدش سوانكم كعمان قاعد هنا مساكم نالنا ناي كل شيء عمد بستي ناي زبيت سوينا أكال بوينكم كتقصلوا سبسكرايب زي كوركم سبسكرايب كبروا لايكن شيرن غيركم نحسهم عقوون بخبرنا عدمكم سمعتنا باركز زي قبلنا بتعمد قرب زي سدمم نيرترويان زي تمدب جنرال لناكم زننا ناو حلفنا جن هذا أما قال سفح زخونة بتعمز عقوس بزح ناي مع تجراي ناي مقالة نباراي زخونة بفلاي وصيو دقفوهم عبي سلام وصل في النتخايد زلقيو سلسة معلتي زكايدي سلام وصل في زي سمعتي أم مقالة زلهم عبي يكونوا نشتي يكونوا قلعود كونوا زدا مقنقر قوروه ناي علم لخا محبرة سب أغالوا أخوكم إتوم إمباسيتات أف ديسابا زلو كلهم إذنو من عينو من ناب تقراي كقورو تدولين تخونكم بزو حساب يوسا إذوم تمازابال تزيئهم نعم ربطهم تتماليسهم حدين بعلتهم يتقوموا أحواتكم يوم عدتاتكم ين بزحات عاقبين بدلن زبص حوانيين تماليسهم ناو عدم نخملسو دفئت نمقبار سلازي حق زيو كال أي نقر كعامن نساتهم لأيقوم تخيدهم اتحيزهم وزنو مريتون كلم عيو سبع خاريتو هيلو تمدي وزنيو ويزي تشيط أخوون يخيل ويكعمق شيء تدالو أخوون يخيل بيتا تمرت بيتم يكون كل نقر تمازابال الحزب انت نبرك برنتر لمساخا ويناتاتكم سلازوخونا حزبكم سلازوخونا ينبرك قليل نقر يكونن ناي مقال الحزب يو نقلبخ شاء هذا وصيحوهم زنيو سلازي كله خقلاقل زخيل إذن سلسة معلت زيان دميقا بانديرا تقراي النامبلبلة حزبي كله والعائل لسويتي يلا عبي يلا اشتي يلا وصيحهم أدمقوا يزبل زي تزارب كازو يودقلو يو بسوفحي خان مسؤول لئنا هذه زهوت زخونة أشكال زخونة زينا لنا ناوخن حلفنا جن أب مقالن كبابي انجر لهم حدرا زي كل نجر بانكتات قلم لخ عصو يتوهيل تنجيرنا له مسرابيتاتنا فيدرال تيكري خ عصو يزبل يزينا وصيو بس إحنا زنبرنا إحنا والريبورت غيرنا زنبرنا سلازي نافتو وعلو ناي زلو سلامة وسلفي أدمقوه نمودة تاكزينا وصينا زننا دحر هذه سلامة وسلف نقولوا لي لن ناموتنا سلازوخنا موت فريحنا وزي كامن نموت ناموتنا نخنبر ويكعامة عدنا عنا دس حرا وصينا نخنبر افتو مربتنا افرستنا افغزاتنا كنملسينا يوم زولو زلومو كيدكم حدراهم مساعتهم تطوبلو اخواتكم يوم زغل غيركم اموداتاون بدنب غيركم ودؤوه ناي موداتا سلفي وللو ناي موداتا خون تسفا نقبر افز حلف فيديو ونكم زنقرناكم عبي احمد ون وعوا انت يوزحه تزمبلو سليمون تزقالاقل معراب تقراي كوا سلام مخونه صطتا مخونه بوؤ زمص ناي سودانم يكون ناي كالي حيلتات ايولنيو ناي ايرتراون بوغير نمورار سلاز توان على مو شرحود سلاز نغرناكم تزحالف فيديو خدكم سمعوه او وق خجمر يزفتن زلو حسب زلو زغن توانا نغر كن حزبنا حمله سلوه مجمريا ما خيدو حزبنا ويسفر بدحري انتاي كم زخون فطار اي زفلطو عبي احمد زحالمو زي شرحو طرح خون يلنا عين التعاممن حزبنا بيملس بسلام كملس زخيل كن وصيكم كلكم قلبت لكم وصيكم تتزاريكم انت دميقكم ويو بس حساب ندحر كوين ناي عالم محبرسب اقال وي بكايو وحدات ندحر كوينم كن ما نزوري لزريكم يلنمو حدراهم زي مغبار نوركو نفتو ناي هذه حزايو مسيز انه بتعم زغرم زسنبد نغر كتلو تخولو اب اديس ابابا زغبر زلو غوديو اب اديس ابابا طرحم يكون عبيت ختمات زبحالا ابني اداما شاشمني ابدوب بهر سبات زلو ኤርትራውያን ተጋሩን بفላይ ከዓም ህዚ ተዋናር እስተገርናያንና ና ኤርትራውያንዩ ትግሮቱንኩም ይግበረለ ግን በጀነራል ደረጃ እዚ ሰብአይ እዚ ጌታቸው ጉዲና ጀነራል ጌታቸው ጉዲና ማለት አብ ኢትዮጵያ ሳልሳይ ሰብ ይختلዎ ትخلو ይኹም በስልጣን በኃይሊ አብይ አህመድ እንሂዮ ጀነራል ብርሃኑ ጁላ እንሂዮ ካው ቆጽሉ ግን ጌታቸው ጉዲና እዩ የምዝሉና ዘሎ ሓቲተ ስለዝነወርኩ ይደውለ ንሱ ዝካታተሎ ኃይል ተጣይሽን ይሄን ኤርትራውያን ዘለዎም ንብረት ንመውሳድ አሲርካ ኩሉ ንብረቶም ከምታን ተግሮት ዝግበር ዝነበረ ካውን ብዝኸፈ ንኽርከብዎን ተዘለዎን ገንዘብ ንሓደሙውን ናብ ሩዋንዳ ኡጋንዳ ናብ ኬንያ ይኸደለው ስለዝተባሃለ ሒዞም ገንዘብ ንኸይኸዱ ብዙሕ ገንዘብ ናብ ናይ ኣሜሪካ ዶላራት ቀይሮምዎ እዮም ስለዝበሃል
ኣብ ገዛውቶም ኣብ ዝኾነ ቦታ እዚ ብደንብ ጌርኩም ሰምዑኒ ሰማዕተይ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘለዎ ዝማድኩም ንኽትነግርዎም እየ እዚ ሓደ ፕሮግራም ዝሰርሐሉ ዘለኹ ሙሉእ ፕሮግራም ናይ ኤርትራውያን ዝምልክት እዩ ምክንያቱም ተሸርሒ ዘሎ ኤርትራውያን ሓደ እቱ ናይ ወፃኢ ምንዛሪ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኣብቲ ካልኦት ዓበይቲ ከተማታትን ካሕፅረት ክፍጠር ተገይሩ ዝኒሆ ብጣዕሚ ብኽቡር ዝኾነ ገንዘብ መንግስቲ ب140 ወይ 138 ገለመለ እንትምዝሮ እንተሎ ክሻዕ $201 እናገዝኡ ብዙሕ ዶላር ኣብ ኤርትራውያን ኢድ ይርከብ እዩ ምክንያቱም እቶም ኤርትራውያን ብሕጊ ዘዋዊን ብሕጋዊ ዘይኮነን ናይ ቀደም ሃፍቶም ዝነበረ ንብረት ዝነበረ ኩሉ ነገር ኣኪቦም ብዶላር ሒዞም ናብ ጎረቤት ዓድታት ብፍላይ ከዓመ ናብ ሩዋንዳን ናብ ኡጋንዳን እናኸዱ ኣብኡ ኢንቨስት ይገብሩ ኣለዉ ስለ ዝተባሃለ እዙይ ንምሓዝ ዓብይ መሓውር እዩ ተጣይሹ ዝኒሆ بحاجة جنرال يبلكم اللغو وانا نايت مكالكيا نايد حنا نتحلافيو جيتاچو غدينا جنرال مالتي تتري وزل لهم سولو نسوزو مرخيو يروهم كنديز اكل كبدت كم زلوو ناي حدا قبلي بوليس يكون ناي حدا وردا وي ناي حدا ختما ناي اديس ابا ختما ما يكونن ناي اديس ابا بوليس مطرح يكونن ناي ايثيوبيا مكالكيا مينستر لاعلواي ازازي ايو زكاتاتولو زلو زنا ايرتراويان غداي نمنتاي نبرتهم تتحيزو ندحر كوين إيرتراوي أبي كم زنبر انتاي كم زقبر بانك انتاي كم زوص انتاي كم زقتو أبي كم زلوو أبي كم زوعل أبي كم سحدر كتتل جيركا تنبرتهم بمولو نام منقست جيفن خقباريو تعزيزو زلو زولونا زلو سلزي إيرتراويان هز تجمير اللو بتعمين قلات عوام زلو جن أب مولع عالم كوينكم تسمعنا زلهم أب أدي ساببا بفلاي كعامة إيرتراويان أزمات زلوهم زي فيديو زي شير قورلهم ولا دويلكم ونقروهم بواتساب غيركم زي فلت بواتساب هز ندحر دويلكم كسمعوهم سلا زي يخلو نتوم زمادكم كتزاروهم تخليهم تايو زلوهم دولارات انتليو ورقتات انتليو زخونه يتطقميو زيلهم انكابنا ايثيوبيا قرشي منزيروم حيزمو اب غزا قبيرم وزلو حبيم وزلو انت خوينو كابز غرمكم كله عامه እቶም ዘትሕዝዎም ዘለው እናዞሩ ምስ ናይ ፌደራል ፖሊስም ናይ ፌደራል መከላከያም ዘትሕዝዎም ዘለው ኤርትራውያን እዮም ናይ ብርጌድ ንሓመዱ ኣባላት ዝኾኑ እናዞሩ እዚ ሓዝዎ እዚ ክንድዚ እንሄዎ እዚ ንብረት እንሄዎ እዚ ገዛ ነይሩ ቀደም ቅድሚ ምብራሮም ኤርትራውያን ኣብ ገለ ቦታ ኣብ ጨርቆስ ገባ ፖፖላሪ አካባቢ ኣብ ተክለ ሃይማኖት አካባቢ ገዛ ነይሩዎም እዩ ንሱ ሸይጦም ህዚ ናብ ዶላር ቀይሮም እዮም ናብ ወርቂ ቀይሮም እዮም ናብዚ ገይሮም እዮም እናወሉ ዘትሕዝዎም ዘለው ኤርትራውያን እዮም ምክንያቱም ኣይፈልጥዎም እንቶም ናይ ማእኸል ዓዲ ኣይና ኤርትራዊ ኣይና ዋይ ትግራዋይ ምዃኑ ትጋሩውን ተሓዘለው እዮም ካብ ኩሉ ንላዕሊ ግን ህዚ ካብ ንብረት ወፃኢ ንምግባር ሓንቲ ገንዘብውን ዋላ ሓንቲ ግራም ወርቅውን ኣብ ክሳዶም ዋላ 10 ዓመት ዝኣሰርዋ ወርቅ እንተልያውን ክሕደጉ እዩ ተወሲኑ ዝኒዮ ቀሊል ገርኩም ወይ ሱፍ ከይትወስድዎ ሓንቲ ግራም ዋላ ምክንያቱም ሒዞምዎ ናብ ካሊእ ዓዲ ይኸደለው ናይ ወፃኢ ምንዛሪ ብምሉኡ ሕፅረት ዝፍጠር ዘሎ በኤርትራውያን እዩ ኤርትራውያን ካብ ዝመፁ ጀሚሩ እዩ ዝኹለይ ችግር ተፈጢሩ ዝንሄልካ ከምቱ ንትግሮስ ዝበሃል ዝነበረ ካብኡ ብዝገደደውን ኤርትራውያን እዮም ዝኹለይ ችግር ዝፈጥሩልና ዘለው ውግእ እንተኸፊትና ከዓመ ኣብ ማእኸልና ኮይኖም ዓብይ ችግር ክፈጥሩልና ይኽእሉ እዮም ገንዘብ ስለ ዘለዎም ከዓም ገንዘብ እናሃቡ ናዕብውን ከለዓዕሉ ይኽእሉ እዮም ኢሎም ስለ ዝኣመኑሉ بحاجة جنرال زمرح عبي محاوري تتعيشو زلو تلازي سمعتي ازوي هزون كدوكم ايه عزمات زلوكم احوات زلوكم تفلطوهم دك عدوكم زلوكم ابدي سافا زلو نسخاتكم ولا انت زي هالوكم نزماتكم ووصا زلو نعرختكم تفلطوهم ارتراويان سفن تليكم كم زغيركم نغروهم حما نغر تفطيرو له ابزل على شجرك وصحي خو اليوم اي مصن انتيلو خطقط وي حق ولا وصي لهزي قط يمزبلو خايلمهم قدام نسنبتن يوصلخا مجمري عربي اسرخا قدامي اسرخا كشع سوني سولسون مانم زوري زريك يالن سبر بر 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 يبلوهم بدولا كاود حارن تيفتو علنا زيلم يمصله ولا زي بلم ون لن خمسلكم يبلو تلقي خمس ييلو مالتي سلازي زي حدغا نيهيو حدراهم قل عسبيت انتي قري يومكم زغورو زلو بزح ኤርትራው እዩ ኣብ አዲስ አበባ ዘሎ ብዙሕ ንግድ ቤት ከፊቶም ነይሮም እዮም ብፍላይ ከዓማ ኣፍቱ ናይ ትግራይ ጦርነት እናሃለወ ዝደለይዎ ነገር ይገብሩ ስለ ዝነበሩ ብዙሕ ድርጅታት ኣጣይሾም እዮም ነይሮም ብዙሕ ሞባይል ቤት ብዙሕ ዳ ቁርሲ ብዙሕ ዳ ዓራት ብዙሕ ነገር ይሰርሑ ስለ ዝነበሩ ህዝን ስለ ዝፈርሑ ይሸጥዎ ስለ ዘለው እዚ ኣቕዓም ስለ ዝተነቕሕት እዩቱ ዝኹለይ
متن جنرال زأكل مو عم جنرال تقول كونك عم سالساي سب أما كلاكيا خال أي سب يزي لموزي مكتل إتا ما جور شمال أفاو تحدث لكن كاو أفاو تحدث زبلز نايد إحنا نتحالافي إزيو لسي زكاتاتلو زلو زي نالكم بارك سمعتي نهزي كتنقعو نغروم تغارون زي سمعهم نانا أي بصحنا لا يمثلنا نكيتولو ناخاتكم وني ملكتكم يو إرتراوያን ኢሎም ተጀመርዎ እውን ናብ ተጋሩውን ቅድመ ህዝቡን ገይሮም ወይም ህዝቡን ገርዎ ስለ ዝኽእሉ ተጠንቀቁ ኣብ ገዛ ብዙሕ ቅርሺ ተቐምጡ ባንክታት እንተኽኢልኩም ናብ ዝማድኩም መዝርዎ ኣብ ትግራይ ዘለው እዚና ንብል ብቻ ዝመስለኩም ትግበሩ ንኣኻትኩም ጽዋሕካ ብደውካ ሸወብላ ቆብላ እዩ ይዛረበለኹ ተግባራዊ ናይ ምግባር ከዓምናሃትኩም እዩ እዚ እናወልኩን ህዘው እዚ ኣኽለን ንኽሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም ደሓን ወዓል ደሓን ሕደሩ ቻው